كيف نجح ماكرون في كسب دعم ملايين المسلمين في الانتخابات الرئاسية الفرنسية في مايو 2022؟ قد يبدو العنوان صادما أو مبالغا فيه، لكن في الحقيقة أن الأمر أشد من ذلك بكثير. فنحن المسلمون لم ندعم فقط وبكل قوة إيمانويل ماكرون في الانتخابات الرئاسية المقبلة، بل وصل الأمر بنا إلى دعم الغرب في حربه على الإسلام. تعالوا معا في عدة دقائق نسبح قليلا عكس التيار لنكتشف معا الخديعة الكبرى. لمئات السنين تحارب فرنسا المسلمين في مختلف دول العالم حروبا عسكرية، دعم أنظمة ديكتاتورية، تدخلات سياسية، قمع لحركات إسلامية، استيلاء على ثروات الشعوب. لكن ما تميزت به الدولة الفرنسية في العقود الأخيرة أنها كانت دوما تعمل من وراء الستار، تحاول الظهور بمظهر المحايد لتقوم بتنفيس غضب المسلمين وتخفي وراء ذلك أحقادها الدفينة نحو الإسلام. لكن عندما تصل الأمور لذروتها تكشر عن أنيابها بمختلف الطرق لحرب هذا الدين العظيم. فالدولة الفرنسية يا سادة لا تظهر بوجهها القبيح إلا عند الضرورة القصوى. ثم كانت قصة الفخ الذي نصبه إيمانويل ماكرون لأكثر من 2 مليار مسلم. فما قصة ذلك الفخ؟ وكيف ابتلع المسلمون الطعم في تلك الخديعة الكبرى؟ انتخب إيمانويل ماكرون رئيسا لفرنسا في 7 مايو 2017 بعدما هزم مرشحة اليمين المتطرف مارين لوبان. لم يعاني رئيس فرنسي خلال فترة حكمه من هذا التدهور في شعبيته ولا المواجهات بينه وبين شعبه، سواء في شخصه أو في رؤساء حكوماته كما هو الحال مع ماكرون. احتجاجات واسعة ضد التردي الاقتصادي، استقالات بالجملة لوزراء حكومته إما بتهم فساد أو استغلال للمنصب أو رغبة في الترشح في انتخابات البلدية في 2020. وبعد هزيمة حزبه في انتخابات البلدية في يونيو 2020 أمام حزب الخضر وحلفائهم اليساريين، وبطبيعة معرفته أن ماري لوبان اليمينية المتطرفة ستكون غالبا هي منافسته الرئاسية في العام 2022، كان من الواضح لماكرون أن الناخبين اليمينيين وحدهم هم من يستطيعون إنجاحه في تلك الانتخابات. وبدأت خطته لاستقطاب اليمين لإعادة انتخابه مرة أخرى. ومن هنا كانت لعبة ماكرون السياسية الخبيثة. فقام بعد شهر واحد من انتخابات البلدية بتشكيل حكومة أحدثت صدمة في الأوساط السياسية الفرنسية، فقد استعان فيها بوزراء معروفون بانتماءاتهم اليمينية في خطوة يستقطب فيها اليمين الفرنسي لدعمه في المستقبل. وبعد أن كان اليمين واليمين المتطرف اللذان يحرزان تقدما ملحوظا في فرنسا على حساب ماكرون، وبات لا يكفان عن اتهامه بالتراخي تجاه ملف الإسلام والمسلمين، فكانت القنبلة التي ألقاها على العالم الإسلامي بتصريحاته المعادية للإسلام الحنيف ليسحب هذا الملف من أيدي اليمين ويفتحه هو لكي لا يكون ورقة كسب سياسي على حسابه في الانتخابات المقبلة. فعزف اللحن الذي يطرب أنصاره في اليمين المتطرف، وهو محاربة ما أسماه تارة التشدد الإسلامي وتارة أخرى الإرهاب الإسلامي، وأخيرا الإصرار على نشر الرسوم المسيئة لنبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم. وهنا وقع المسلمون في الفخ. سيل هادر من كل أنواع الشتائم والتحقير والهاشتاجات والبوستات والهتافات ورفع الأحذية لماكرون. ظن المسلمون أنهم ينصرون نبيهم صلى الله عليه وسلم، لكنهم كانوا في الحقيقة يقدمون أوراق اعتماد لإيمانويل ماكرون لدى الناخبين اليمينيين، ويقومون بإهداء أعظم هدية لدمية غربية نكرة تحارب الإسلام والمسلمين، بأن يجعلوه رمزا عالميا لليمين المتطرف في محاربة الإسلام والمسلمين. والسؤال الذي يطرح نفسه بقوة: أما كان من الأفضل أن تكون الانتفاضة الإسلامية هي في تدارس سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم واتباع أوامره ونواهيه والتخلق بأخلاقه التي نفتقدها نحن المسلمون في عصرنا الحالي؟ أما كان لإعلان سياسي هادئ يعلن فيه المسلمون في فرنسا أن أصواتهم بالكامل لن تذهب لماكرون في الانتخابات المقبلة، أما كان لمثل هذا الإعلان أن يجعل ماكرون يجثو على ركبتيه ويعتذر لكل المسلمين بعد أن تفشل خطته في استقطاب الناخبين اليمينيين فيفقدهم ويفقد معهم
أيضا أصوات المسلمين. أما آن لأمة الإسلام أن تفيق وأن تكون على قدر ما يحاك لها من مؤامرات، وأن تعرف أن قدرها ومكانتها تكون في اتباع دينها، وألا تكون دائما في خانة ردود الأفعال، وألا تحكمها العاطفة في حكمها على الأحداث، وأن يكون شعارها هو قول سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه: لست بالخب ولا الخب يخدعني. فالمسلم الحق ليس بالماكر المخادع، ولا يمكن أن يخدعه الماكر المراوغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الراشدون.